قالوا الشقيق بيمص دم الشقيق، والناس ما هياش ناس بحق وحقيق. قلبي رميته وجبت غيره حجر، ده بالحجر ورجعت قلبي رقيق عجل. يملك ألف وجه ويعيش ألف عام، هو الطفل المبهج الحزين والشاعر المؤتمن على خلاصة الفن والحكمة، الصوت الذي تظهر الحكاية على نغماته، وكاتب الأغاني الذي يعرف ضروب القلوب، يضرب بفرشاته الضاحكة جروحنا فتلتئم، يتأمل ويلقي رباعياته فنرتلها ونغنيها ونعلقها على جدران القلب. صلاح جاهين. أنا قلبي كان شخشيخة أصبح جرس، جلجلتبه صحيوا الخدم والحرس، أنا المهرج قمت ليه خفت ليه، لا في إيدي سيف ولا تحت مني فرس. عجبي طوفان فني غمر مسالك الفن المتعددة في الكاريكاتير، أسس مدرسته الخاصة في روزا اليوسف وصباح الخير والأهرام، خطوط جاهنية خاصة يعكسها أولاً على وجهه فيحمل أفكاره ومشاعره، ثم ينقلها على الورق فتثير الجدل وتنير الطريق. اللي خلاني أتجه إلى الكاريكاتير هو أني من ضمن الحاجات اللي كنت بحبها هي الصحافة، فكنت عايش في وسط الصحفيين، فبدأت أزين الصفحات اللي أنا بوضبها ببعض الرسوم، ولأني طبعا كسول جدا وبعمل الحاجة في آخر لحظة، فبقيت أعمل الرسوم دي في آخر لحظة، فأحاول أنها أرسمها بسرعة جدا فطلعت كاريكاتير، بقت تطلع كاريكاتير. لا تميت القراء من الضحك، بل توخزهم وتوقظهم من أجل حياة أفضل. في ناس بتبقى حياتهم كلها ضحك وإنتاجهم يفطس من الضحك، فأنا الضحك عندي يعني مجرد ابتسام يعني، واللي أنا بعمله برضو ما بيخليش الناس تفطس من الضحك قوي يعني، إنما يخليهم يبتسموا مع شيء من الفهم. في السينما كان متعدد البصمات، فهو الجالس على قمة السيناريو بأعماله الفذة، خلي بالك من زوزو وأميرة حبي والمتوحشة وشفيء ومتولي. ضربوها قدام عينيه بالنار ما يعرف ليه، وناس يقولوا ده هو طعنها بالخندر، بس احنا شفناه رماه وشفيقة جاي عليه، سواء كده أو كده شلها في أحضانه ودموعه تجري كبحر النيل وفيضانه. والممثل في أعمال عديدة منها المماليك واللص والكلاب وشهيد الحب الإلهي، وكاتب الأغاني الاستثنائي في أعمال عظيمة كعودة الابن الضال واليوم السادس. حبيبي سكر مر طعم الهوى، فرق ما بيننا البين ما عدناش سوا. كان صلاح جاهين يؤمن بالأغنية كأساس للتنوير والنهضة، دون أحلامه في أبيات بليغة رددتها الألسنة الحالمة بالتحرر من الاستعمار وبدء بناء الأوطان بعد قرون من الاستغلال، تلك التي حلمت يوما بتماثيل على الترعة وأوبرا. منحنا صلاح جاهين كل ما حرم منه نفسه، فهو السمين الذي تطلع إلى أن يصبح راقص باليه ولم يبخل علينا بالرشاقة، وهو المكتئب الحزين الذي نظر عمره لنشر البهجة، وهو صاحب الأحلام المنكسرة الذي لم يتخلى أبدا عن زرع الأمل. طول عمري أدور على الحب،
ومتهيألي إن في حب كبير يعني مستنيني، و بس أنا مش لاقيه. حبيت لكن حب من غير حنان، وصحبت لكن صحبة ملهاش أمان، رحت الحكيم واكتر لقيت بلوتي إن اللي جوه القلب مش على اللسان. عجبني.